السلام عليكم. 13 Pro Max تشتري؟ وعليكم السلام حبيبي. نشتري، ليش ما نشتري؟ لعد ليش مفتحين؟ ليش رايده ويا باكيت غراض؟ لا غراضه موجودة، الجهاز نظيف، شوفه بيش يفيدك. هاي شنو؟ منو هذا حسوني ماركت؟ لك مو عيب عليك؟ ما تستحي ترقمني اني ولحيتي؟ لك تبطلوا هاي سوالفكم؟ الزم عيني هاك الزم. ها؟ لا مو لك، هذا مو لك، هسه يفيدك الجهاز لو لا؟ شوف الجهاز. هذا يفيدني ب 1400. صديق هاي الساعة لكم؟ يا سيارة صديق. معود هاي الساعة كاتب عليها user مال انستغرام، قول مال واحد مشايف. مشايف شنو؟ user رباعي. هاي صديقي هاك. طلعت مرقم الشارع كله انا ما ادري، ليه تعطيني رقم وكاتب user على الدعم، ايش بيك؟ ما تشتري؟ اصلا مو وجه نعمه. ايش بيك؟ ما تقول لي ايش بيك؟ جفاف خما جفاف.